الله ما يسامحك يا مهاوش، تهددني انك بتعرس علي وتنام خارج الدار. خير يا خضرة مالك؟ مهاوش ماله مهاوش؟ نام خارج الدار وزعلان مني. وانت زعلان انه رقد خارج الدار؟ احمد الله تسكهي من المصنع حقه اللي يفتحوه اخر الليل. قصدك شخيرة؟ بالضبط. بس كيف شغال المصنع هذه الايام؟ إيه بس على قلبي زي العسل. ما شاء الله ما شاء الله، مصنع بلوك.